كوكو تو موند، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله راكم بخير بصحه جيده. دونك اليوم نروحو نديرو سفيريا على بالي. دونك هذا الطبق يعني تعرفوه كاع، نورمالمون ديروه كاع، مي نوريلكم شويه بطريقتي ان شاء الله تعجبكم الطريقه. هذا الطبق بزاف اقتصادي، ما نعطيش عليكم بزاف الفيديو، توتفاصون بزاف قصير، ان شاء الله تقعدوا حتى الاخر. دونك اولا بور لاصوص نحتاجو بصله صغيره نرابيوها، سا ديبون لا كونتيتي اللي حبيتو. انايا درت بصله صغيره، لي زيبيس، درت فلفل كحل، درت ثوم، درت لي زيبيس تاع شاورما. ابخي نضيفو شويه لا موطارد، الملح، شويه جامبو. ابخي نروحو نقليو كلش، نديرو شويه زيت ونروحو نديروها على نار هادئه، نخليه يقلي بالعقل. اونتر طون واش رايحين نديرو؟ نروحو نغليو الزيتون ديالنا، نغليوه هكذاك 2 مرات باش ينحي الملح ديالو. فوالا. دونك هنا نروحو نبريباريو لا فيونداشي ديالنا اللي تكون في لاباط في السبيريا. عندنا بصله نكوبيوها اون بتي مورسو، نقطعوها، المعدنوس، لا فيونداشي، لي زيبيس، دونك شويه تاع زيت، ثوم، نديرو كيما هذاك بوغ البوريك. فوالا سي لا ميم شوز. نروحو نقليوه، نخليو يقلي بالعقل. دونك فوالا. ولا حبيتو تزيدو شويه تاع الماء، سينو تقدروا ديروه بالبولي ولا ما عندكمش لا فيونداشي، دونك سا ديبون. دونك هنا درت جوست ان بتي مورسو، يعني ماشي حاجه، جوست بور يعطي البنه سيتو. سي نورمال باسكو لو كان ندير خبز وحده سي ما يجيش بزاف بنين، دونك درت شويه برك ان بتي مورسو. راكم تزوروا قناتي، ان شاء الله تنال اعجابكم. ما تنساوش ديروا ابوني بيان سور الا حبيتوا، تشتركوا وتفعلوا الجرس باش اشاك في يحقكم جديد توجور. فوالا نروحوا نكملوا. هنا لاصوص ديالي، البصل راه قلا، نروحوا نديروا شويه الماء وبنيجي نمرقوا. دونك نديروا الماء شويه ماشي بزاف، ونخليه يغلي. كي تشوفوا بليك غلا نروحوا نضيفوا الزيتون. الزيتون بيان سور سخن، غليناه الافونس وحده 2 مرات باش ينحي الملح. اونتر طون نروح نقري الخبز ديالي ونرابيوه افيك ان روبو، ولا ديرو بالسكرفاج ولا بيديكم كيما حبيتو. الحاجه برك اللي تشوفوا بليك سهله ديروها، ليسونسيال يكون مفتت. دونك هنا نضيفو الزيتون نقطعو بتي مورسو، نضيفو فرماج بيان سور، عندكم شيدار ولا اي اضافه سي اونكور ميو. دونك اشاك فوا تزيدو حاجه بنينه يجي بنين اكثر. ونروحو نضيفو لا فيونداشي اوبليجي ليسونسيال دون سيت روسيت. اي فوالا. ابخي نديرو شويه حليب باش نجمعو الخبز ديالنا باسكو يجي سيك، سينو تقدروا ديروا الماء، سي او شوا. انايا درت الحليب، سينون نتوما ولا ما حبيتوش تقريو الخبز ديالكم ديروه ديريكتومون هكذاك، فوزالي المويه بالحليب ولا بالماء. ابخي كي تشوفوا بليك الخبز ديالكم راه يشطس مبلل، تروحوا تجمعوا بالبيض. انا درت لي 2 حبات تاع البيض، سا ديبون لا كونتيتي اللي درتو، تقدروا ديروا حتى 3، سا ديبون. دونك سي بور سا درت شويه الحليب، باسكو لو كان ندير ديريكتومون البيض وحده يديني بزاف، الوغ جي مويي بشويه تاع الحليب. ابخي درت لي زو باش ما يدينيش بزاف تاع البيض. فوالا. كي تشوفوا بليك راه يتجمع سي بون، تروحوا تفورميو لي بول ديالكم. نخليكم تشوفوا بالعقل، نتلاقاو شويه في الاخر.
دوكا جي فورمي مي بول، ندير شويه زيت يسخن شويه ماشي حاجه، على بال تقولوا بليك الزيت ما كانش مي ماشي بزاف، ونروحوا نغمسوهم ولا نرميوهم في لافارين، نديروهم كاع هكا ونقليوهم لي سور لي تو لي كوتي. دونك ما تقليوش برك ان كوتي، لازم يجيو كروستيون، لازم يقليو تري بيان. دونك تشوفوا بليك سي بون، نرميوهم في لاصوص ديالنا، ولا حبيتو تخليوهم هكاك وحدهم كل واحد يدير لاصوص. دونك موا جي لا مواتي درتها في لاصوص، خليت هكا شويه حبات، اون سي جامي واحد ما يحبش ياكلهم في لاصوص. دو فاصون جاو بزاف بنات، سي ان بلا ايكونوميك اقتصادي. اون بليس هكا كي يكون عندكم الخبز قديم بريفيرونس ديرو هكا سفيريا، ولا ترميوه ولا فوالا اون سي جامي. دونك هذا الطبق جو لي بارطاجيت هذا الطبق معكم بور جوست البليزير، باسكو على بالي يعني ماشي لي روسيت اللي راهم مخصوصين في يوتيوب، كاين بزاف لي ريزو سوسيو. دونك كل واحد يعطي يعني لا توش ديالو، جوست بور فو دوني دي زيدي هكا، بالك تكونوا عندكم فكره تحصلوا واش طيبوا هكا. نفكركم سور ان بلاسيتو. دونك سينو فوالا، ان شاء الله عجبتكم الطريقه والوصفه، ان شاء الله سفيتو، ونتلاقاو تري بيانتو بور دوطخ ريسيت ان شاء الله.